معجزة بحيرة ساوة بمحافظة السماوة اللي ما قدر احد يحلها. خليكم ويا الفيديو. طبعا مثل ما تشوفون هاي بحيرة ساوة، وللاسف اجيتها بوقت متاخر او طلعت جافة، وهي تعتبر من ثامن السبع العجائب. بحيرة ساوة ما نعرف مصدر تمويل المياه اللي بيها، يعني هي عبارة عن بحيرة ما يمها لا بحر لا نهر لا شيء يغذيها، وانما الماء موجود بداخلها، معجزة من قبل رب العالمين. اثناء تجوالي ببحيرة ساوة لفت انتباهي هاي الهياكل اللي قدامكم، ومثل ما جاي تشوفونها، وحسب اعتقادي بانه هاي الهياكل اماكن استراحة للسياح والناس اللي جاي تجي البحيرة ساوة. هذا شكل بحيرة ساوة قبل الجفاف. طبعا بنهاية الفيديو نحمل الجهات المختصة وكذلك الحكومة المحلية جفاف بحيرة ساوة، لأن تعتبر بحيرة ساوة من الظواهر الأثرية الموجودة بمحافظة المثنى، لذلك الأهمال خلف هذا الجفاف اللي جاي يشوفونه قدامكم. أو للأسف يعني ناس سياح تجيها وكذلك قنوات إعلامية وهواي ناس اجت صورت هذا المكان.